قصتنا بتبدأ في انجلترا سنة 1978 وبالتحديد في قرية كورفيد هيدز. بيكون في حوادث غامضة لناس بتنتحر والشرطة ما بتكونش قادرة تفسرها، لأن الجثث بعد الانتحار بتختفي من مكانها، وكل الحوادث بتحصل في موقع واحد، والموقع ده بيكون قرب البحر. وهنا بنشوف فارون المحقق والباحث في الخوارق الغير طبيعية، وفارون ده بقى من خلال موقع أي حادثة بيقدر يتخيل اللي حصل بالتفصيل، وبيكون في موقع حادثة قلب الرأي العام ومرتكب الجريمة من نفس العيلة، وبيقدر فارون من خلال تخيلاته يشوف الجريمة بالتفصيل. وهي انه كان يوم طبيعي جدا بيتمارسوا العيلة زي يومها المعتاد، بس اتفاجئوا بجوز بنتهم غوري بيتصرف تصرفات غريبة، وفجأة بدون أي مقدمة طلع المسدس وخلص عليهم كلهم. لكن الغريبة انه بعدها موت نفسه وخرج من جسمه طفل شبح بنت. وبعد ما فارون شاف اللي حصل بالكامل قال لفريق الشرطة أتوقع ان غوري مش هو مرتكب الجريمة، في شبح سكن جسمه وهو اللي دفع يموتهم. روح البنت اللي شفتها صورتها موجودة تحت في القبو، وأكيد في مشكلة حصلت هنا وعلشان كده بتنتقم من أي حد بيسكنه، فأرجوكم البيت يتشمع وممنوع أي حد يقعد فيه. وبتتوالى الأحداث في قرية كورفيد هيدز. بيكون في راجل بيقرب من الصخرة اللي على حافة التل، والشاب ده بيراقب من بعيد ومنتظر يشوف اللي هيحصل، لحد ما الراجل رمى نفسه، وفي لحظتها الشاب بدأ يصوره. وبسبب الحادثة قضية الانتحارات الغير مفهومة اتفتحت من تاني في القرية، والناس بقى يخترعوا قصص وروايات عن الصخرة. في اللي بيقول ملعونة وبيشوفوا واحدة ست شكلها مخيف هناك وهي اللي بتخلي الناس تنتحر، وفي اللي بيقول ان المكان بارد علشان البحر وبيعمل شبورة ضبابية ما بتخليش الناس تشوف الطريق كويس. بس الغريبة برضه الجثث بعد ما بتقع بتختفي فين؟ هل البحر بيجرفها للأعماق ولا شيء غامض بيبتلعها؟ لأن في وقتها الغواصين ومراكب الإنقاذ بينزلوا وبيدوروا في كل مكان لكن ما بيلاقوش ليهم أي أثر. ورئيسة مركز الشرطة جيني جوناس وعدت أهالي القرية إنهم هيلاقوا تفسير للحوادث دي في أسرع وقت. وفي شركة بيع للعقارات واحد بيدخل وبيقول للموظفة عملتي ايه؟ بص في 2 لسه متجوزين جداد عاوزين يشتروه، بس لو عرفوا الأخبار اللي دايرة عن المكان هيهربوا فورا. لا طبعا اوعى تقولي لهم، وحاول تقنعهم بأي طريقة وتبيع البيت علشان نخلص منه. وفي نفس الوقت بيكون الشاب اللي صور الراجل وهو بينتحر بيخرج الصور، وبيتضح انه مصور كل اللي انتحروا في المكان، وليه بيعمل كده هنعرف بعدين. وفي اليوم التالي المحقق فارون بيكون عامل مؤتمر عن الخوارق الغير طبيعية، وبيشغل فيديو المعالج روحاني بيخرج روح عاصية من على شخص علشان يثبت للموجودين ان الاشباح موجودين بالفعل في عالمنا. ونرجع لقرية كورفيد هيدز، وهناك الناس بتتفاجئ ان جثة اخر واحد انتحر ظهرت على الشاطئ، وعلى طول خدوها للمشرحة. والدكتور بعد معاينة الجثمان طلب فورا مفتشة جيني وقال لها شايفة العلامات دي؟ باين على رقبته اثر الخنق، وهتتفاجئ اكتر لان في حد تعمد انه يخنقه بعد ما توفى اصلا. وليه يعمل كده في واحد ميت؟ انا مش فاهم، وللاسف مفيش اي بصمات. حبيت اعرفك لان الامر صعب تفسيره. وبمجرد ما خرجت من عنده رنت على صديقها المحقق فارون وطلبت منه يساعدها في حل لغز القضيه. وتاني يوم جابوا لها الولد اللي صور الضحيه وبيكونوا عارفينه لانه ولد تعبان ذهنيا، وامرت بحجزه لحد ما اهله يجوا يستلموه. وفارون بيكون في طريقه للسفر لقريه كورفيد هيدز لانها على الجانب الاخر من المحيط، وبيستقبلوا هناك ضابط من المركز، وجيني بتسلمه الملف اللي فيه كل تقارير الحوادث علشان يراجعها. ووقتها بتيجي والدة براين علشان تاخده، وبتصرخ وبتزعق معاهم لان ابنها من ذو الهمم وممنوع حد يقبض عليه. فقالوا لها يا ستي احنا ابنك على طول بنلاقيه في موقع الحادثه وبيكون معاه صور للجثث، خلي بالك منه واحبسي في البيت علشان المره الجايه لو حصلت تاني هناخده. وهنا بيوصل القريه الزوجين الهنديين شاملي وفارشاد علشان يشتروا منزل احلامهم، وبتكون سمسارة العقارات وصلت البيت قبلهم ولكن بتفضل بره البيت وبتفضل بصله وهي خايفه. وقرب الوصول شيميلي بتنبهر جدا بالمناظر الطبيعيه الخضراء والبيت اللي بيطل على البحر، والسمسارة رحبت بيهم ودخلوا البيت، بس برضه كانت خايفه منه وعاوزاهم يتفرجوا بسرعه علشان تمشي. وشيميلي بتنزل القبو بتاع البيت وبيلفت نظرها كتاب شكله قديم جدا كانت عاوزه تفتحه، بس جوزها منعها وقال لها مش وقته. وبسبب المنظر التحفة اللي بيسبب للواحد راحة نفسية بيوافقوا من غير ما يترددوا انهم يشتروا البيت. واول ما الست خدت الموافقة قالت لهم خلاص اعتبروا البيت بيتكم من دلوقتي. استغربوا هي اللي متوترة وقالوا لها في حاجة مخبية علينا؟ لا حاجة ايه كله تمام. وسابتهم ومشيت فورا. وبعدها هم بيقضوا اليوم ده لعب وهزار وفرحانين جدا بالمكان. بس الغريب ان الولد المريض ذهنيا براين كان بيراقبهم ويصورهم. وفارون بعدها بيقابل اجي اللي هيساعده في القضية وسأله هو ليه شخص عادي يفكر فجأة في الانتحار؟ علشان اقدر افسر لك محتاج اوصل لبعض الادله. وفي الليل شيميلي وفرشاد وهما بيحتفلوا شافت براين بيصورهم، وفرشاد خرج قال له يا مراهق يا حقير، اعتذر له قال له والله مش زي ما انت فاكر انا همسح الصور. وهو بيعرف فرشاد من حركاته انه من ذو الهمم، وبيقطع الصور اللي خرجت من الكاميرا وبيقول له اللي بتعمله غلط وما تكرروش تاني يلا امشي. وبنص الليل الاجواء بره وجوه البيت بتكون هاديه جدا، والاضواء في غرفه النوم شكلها بيتغير لون تاني،
وشيملي بتصحى مخضوضة على صوت حاجة بتتكسر، وفي ساعتها الأضواء بترجع للونها الطبيعي، وهي بتصحي جوزها وبتعرفه إنها سمع صوت حاجة بتخبط بره، لكن ما كانش عاوز يصحى واضطرت هي تقوم تشوف في إيه. ولما خرجت لقيت كل أدوات المطبخ متكسرة على الأرض، واستغربت إزاي خرجوا من المطبخ لوحدهم وكمان اتكسروا. وشافت الشباك اتفتح فقالت يمكن الهوا لأنهم قرب البحر، وراحت قفلته. لكن لما بعدت عنه سمعت صوت غريب وبتشوف خيال ورا الشباك، وبعد ما قربت منه ايدين سودا بتظهر وبتختفي بسرعة، وقالت لنفسها أنا إيه اللي أنا بشوفه ده؟ أكيد بتخيل علشان عاوز أنام. وبره بنشوف شبح بيطوف حوالين البيت، وتاني يوم بسبب اللي حصل بيتوقعوا ان في حرامي دخل، وبيطلبوا المفتشة جيني. وبعد معاينة البيت قالت لهم انتوا بتقولوا ان مفيش حاجة اتسرقت، فيمكن يعني قطة هي اللي وقعت الحاجة اللي اتكسرت، والرياح هنا قوية فطبيعي يعني الشبابيك تفتح لوحدها. عموما نورتوا القرية وتحت خدمتكم في اي وقت. واول ما خرجوا من البيت الخيال الاسود اللي شفناه بيكون موجود في القبو، وكل حاجة بقت تتحرك لوحدها. وفي ناحية تانية فارون طلب يقعد في مكان قريب من البحر علشان يقدر يراقب التل اللي بينتحر من على الناس. ويومها في قسيس من الكنيسة بيكون اسمه ماركوس بيروح لبيت شيملي، ولكن لما بيوصل هناك بيحس ان في روح شيطانية مسيطرة على البيت. وشيملي قالت له مين حضرتك؟ عرفها على نفسه وقال لها انا جاي علشان اصلي في بيتكم وحصنه لانه كان مهجور من فترة، وده بعد اذنك يعني. طب اتفضل حضرتك. بيطلب منها يشرب مية وهي بتروح تجيبها وبيبدأ يشتغل، ولكن بيلاحظ صوت وحركة غريبة في بيت النار. ولما راح وبص فيه خرج كمية حشرات غريبة الشكل هجموا لدرجة انه من قوتهم بقى يسحبوا في اتجاه بيت النار، وكل الابواب اتقفلت لوحدها علشان شيملي ما تسمعش صوته. وبعد معافرة وتعب قدر يهرب منهم وساب البيت ومشي فورا. وشيملي لما نزلت وما لقيتوش استغربت، وهو بيروح يقابل الاب الكبير وقال له انا واجهته تاني وخسرت، هو قوي جدا. قال له يعني زي المعتاد ومفيش حد قادر عليه، المشكلة انه طول ما هو موجود حوادث الانتحار مش هتقف. طب ما نشرح للناس القصة علشان يبعدوا عن المكان؟ سيبنا افكر وهقول لك تعمل ايه. وفي ناحية تانية شيملي بتكون خايفة جدا لا تكون اللي شافته بداية لمرحلة اوهام واكتئاب، وعلشان كده راحت تتابع مع دكتور نفسي. وفارون لما عرف بموضوع براين اللي بيصور المنتحرين بيروح لبيته وطلب يشوفه، لكن والدته خافت منه وفضلت تقول ده مريض ومن ذو الهمم، سيبوه بقى في حاله، انا كل اللي عاوز اشوف الصور اللي معاه، لو عاوز الصور هجيبها لك لكن ممنوع تشوفه. وبتجيب له الصور فعلا وبياخدها وبيمشي. وفي الليل كان بدأ يعاين الصور، وبيلاقي ان كل منتحر قبل ما ينط في البحر بيكون ظاهر ورا خيال اسود. وبيقابل بعدها جيني وبيقول لها مش غريبة برضه براين يكون موجود، وبيصور كل الحوادث اللي حصلت، ازاي بيبقى عارف ان ده هيحصل لهم؟ فبتبرر له وبتعرفه انه مجرد شاب تعبان عقليا وبيحب التصوير واكيد كله بالصدفة. فبيسألها هو من صحاب البيت اللي جنب التل، شباب لسه متجوزين اشتروا البيت، وصحيح نسيت اعرفك انا كنت عندهم والبنت قدمت شكوى علشان سمعت اصوات غريبة وشبابيك بيتها كانت مفتوحة، فشكوا يعني انه ممكن يكون حرامي. وفي نفس اللحظة شيملي بدأت تسمع أصوات جاية من فوق من الدور التاني، ووقفت متسمرة مكانها. ولما حاولت تطلع على السلم حست بحاجة ماسكاها جامد ومش سايبها تتحرك، والأصوات بتعلى أكتر وأكتر زي همسات مختلطة بصرخات مكتومة، وهي بتحاول تقنع نفسها إنها أوهام زي كل مرة. بس المرة دي فضولها غلب خوفها وقررت تطلع تشوف في إيه، لحد ما وصلت قدام غرفة معينة. وأول ما عيونها جت عليها الغرفة بابها اتقفل لوحده، وهي بتلمح مراية كبيرة على الحيطة وفيها شافت خيال أسود بيلف حوالين نفسه. فقربت منها وهي مش عارفة تنعكسها ولا عيونها بتخدعها، ومدت ايدها لمست المراية، لكن فجأة لقيت واحدة شبهها بالظبط بس ملامحها مشوهة، واتصدمت وصرخت بصوت عالي. وفي ساعتها المراية اتكسرت، والأصوات الغريبة اللي كانت بتسمعها بتتحول لضحكات مرعبة بترن في كل الغرفة. والكتاب اللي كانت شافته في القبو لقيته فجأة ظهر قدامها، وازاي جه لحد عندها ما تعرفش. ووصل وقتها جوزها، وأول ما شافها في الوضع ده جري عليها، ولما حكت له قال لها يا حبيبتي البيت جديد عليكي ودي كلها أكيد أوهام. طيب والكتاب اللي انا شفته في القبو جه هنا ازاي؟ يمكن انا وانت طلعناه ونسيناه. وتاني يوم بيروح لهم فارون وبيعرفهم انه شغال مع الضابط جيني، وسألها على نوع الاصوات اللي بتسمعها، وكانت لسه هتحكي له كل اللي شافته وسمعته، بس جوزها رفض وقال له مفيش حاجه، كل حاجه بس في البيت قديمه ومحتاجه تتصلح وعلشان كده بتعمل اصوات. قالت له لا دي مش اصوات عاديه، في حاجه هنا مش قادره افهمها. وبرضه جوزها اتدخل في الكلام وما كانش حابب وجود فارون، لكن شيملي راحت ورا بالكتاب اللي ظهر لها وقالت له الكتاب ده بيظهر لي في كل مكان في البيت، خده واقراه لاني خايفه افتحه. وفي الليل بيفتح الكتاب وبيلاقي فيه صوره، وبيعرف ان المذكره البنت اسمها بولي، وكل كلامها في اول كام صفحه من الكتاب عن الكسندر حبيب عمرها، وكانوا محددين مع جوازهم ينقصوا في القمر علشان يكون يوم مميز. وبيتفاجئ بعدها بكلام بلغه مش مفهومه، وقرر يبعته لواحد صديقه علشان يترجمه. وفي ناحيه تانية شيملي ما زالت بتروح للدكتور النفسي على اعتقاد ان كل اللي بتشوفه برضه اوهام. المهم وهي راجعه من شغلها الجديد في المستشفى حست بحد ماشي وراها، واتخضت لما لقيته براين.
وجريت بسرعة على البيت. قالت لجوزها: فاكر الشاب اللي مسكته بيصورنا؟ كان لسه ماشي ورايا برضه بيصورني. يا حبيبتي أنا شايف إنه ولد مسكين، هو بيحب التصوير مش أكتر، بس ده بيخوفني. عادي عادي، كبري دماغك. وفي نفس الوقت فارون كان قاعد في غرفته بيحاول يفحص الصور اللي أخدها من والدة براين، كأنه بيدور على حاجة محددة. واللي فكر فيه ظهر له. بنت شكلها مخيف كانت واقفة ورا الراجل، بس أول ما ظهرت له الشاشة انطفت، بس اشتغلت تاني لوحدها على نفس الصورة. لكن البنت اللي ظهرت له كانت في واجهة الشاشة مقربة منها جدا، وفجأة خرجت منها بشكل مرعب. بس بيطلع إنه كان بيحلم، ولكن هو عارف كويس جدا إن الحلم ده حقيقي، وفعلا البنت دي هي المسؤولة عن الحادثة. بيروح بعدها للكنيسة وبيقابل هناك القسيس ماركوس، وقال له: أنا جيت أسألك عن الحوادث اللي في القرية. هو بيتوتر وقال له: أنا معرفش حاجة، ساعدني نحل القضية دي، أنا متأكد إنك عارف حاجة. ما ردش عليه وسابه ومشي. وفي الليل براين خرج، ووالدته ما كانتش قادرة تمنعه. وفي البيت شيملي كانت بتجهز علشان تاخد شاور، لكن بتشوف في المراية خيال ماشي وراها، وقالت: يا دي أم الأوهام، أنا شكلي كده هروح للدكتور النفسي تاني. ووقت ما كانت بتاخد الشاور شيء بيسحبها تحت المية، وفي لحظتها براين كان بيجري زي المجنون في اتجاه صخرة التل، وبيردد كلمات بصوت مرعب غير صوته. وفرشات بيشوف شيملي بتتصرف بطريقة غريبة، وبتخرج بره البيت وهو مشي وراها وعمال يقول لها: يا بنتي انت رايحة على فين؟ الجو مطر وصعب. لحد ما وصلت عند حافة التل ورمت نفسها من غير تردد. وفرشات مش مستوعب اللي شايفه وجري بسرعة، والمرعب إن اللي نطت مش شيملي، ده شبح متشكل في هيئتها، وظهر ورا فرشات دفعه ووقعه من على التل. وبراين كالمعتاد بيكون حاضر وبياخد صور ما قبل الحادث. وشيملي الشيء اللي غطسها في المية طلعها بعد ما أنجز مهمته وجوزها توفى. وهنا نرجع بالزمن دقايق، وبنعرف إنه ساعتها فارون كان بيراقب التل، وأول ما شاف فرشاد على التل خرج بسرعة علشان ينقذه، لكن عقبال ما وصل كان هو انتحر. وبيلاقي براين واقف مازال بيصور، وقال له: أنت بتعمل إيه هنا؟ أنت اللي وقعته صح؟ انطق. ولما جت الشرطة ودور على الجثة ما كانوش لاقيين لها أي أثر، وبيعملوا تمشيط كامل للبحر بالطيران والقوارب، وبرضه الجثة مختفية. وفارون هيتجنن وبيقول: ده أنا شفتها بنفسي، إزاي اختفت في لمح البصر كده؟ وشيملي كانت منهارة وبتطالبهم يلاقوا جثة جوزها بأي شكل، بس جيني هدتها وقالت لها: الموضوع ممكن ياخد وقت، وعرفتها إن دي مش أول حادثة انتحار. وشيملي اتعصبت عليها وقالت لها: جوزي ما كانش عنده حالة اكتئاب ولا مرض نفسي، وكمان عايشين بسعادة، فليه هيفكر في الانتحار؟ وبعد ما جيني خلصت معاها جابت براين وقالت له: الموضوع المرة دي مش في صالحك، كنت بتعمل عند التل في كل حادثة، وازاي بتعرف انهم هينتحروا؟ انت اللي بتموتهم. وفضلت توتره لحد ما شكله اتغير واتكلم بصوت غريب وقال لها: مش براين اللي بيعرف ميعاد موتهم، انا اللي بوجهه، وكلهم هيموتوا. اترعبت جين وطلبت بسرعة الحرس ياخدوا للزنزانة، وجابت فارون فورا علشان يعرف معنى الحالة اللي ظهرت عليه. وهو دخل كلمه من ورا الباب، وبراين شكله مازال متغير وبيتكلم بكلمات غير مفهومة، ولكن فجأة الباب بيتكسر وبيهجم على فارون. وجين قالت له: مالك؟ انت بتكلم نفسك؟ قال لها: لا بس تعبان شوية، وسابها ومشي. بس كان عارف كويس ان اللي هجم عليه الشبح اللي ساكن جسم براين. ونرجع للبيت المشؤوم، وشيملي وهي نايمة بتصحى على صوت خطوات حد بيقرب من الغرفة، وبتظهر لها ست شكلها مخيف للحظات، لكن بعدها بتختفي. وشيملي من بعدها ما كانتش عارفة تنام، وفضلت صاحية لحد ما الشمس طلعت. وبتروح لجيني وقالت لها: انا عاوز اعرف اللي بيحصل في البيت ده، بسمع اصوات غريبة وكل حاجة فيه بتتحرك لوحدها، انا تعبت. انا عندي صديق محقق في الخوارق، وهو زاركم قبل كده وجوزك طرده. المحقق فارون، لو حابة اخليه يشوف البيت تاني. ولما بيوصل فارون للبيت الغراب ده بص في عيونه، وفارون ما بقاش قادر يتحرك وجسمه اتشل ثواني. ووقتها الدنيا بتغيم، وبيشوف بنت قاعدة عند باب البيت، والبنت كان شكلها مكسور وكأن حد مزعلها. ولما بيركز معاها بيعرف انها شبيهة للبنت اللي في الصورة اللي لقاها في الكتاب. ولما شيملي خرجت الدنيا رجعت لطبيعتها، وساعدت يقف على رجله لحد ما بقى كويس، وحكت له على كل اللي بيحصل لها. بس هو ما كانش بيجاوب، لانه اقتنع بشكل كامل ان البيت ده هو اساس كل المشاكل اللي بتحصل، لكن قرر ما يعرفهاش دلوقتي لحد ما يوصل للحقيقة. وفي الليل كانت قاعدة بتستعيد ذكرياتها مع جوزها، بس قاطعها صوت التلفزيون اللي اشتغل لوحده، وصوت كان جاي من ورا الشباك، وكمية كبيرة من الحشرات دخلت منه. وبيدخل هنا طفل الشبح لمكان ما، بس شمالي ما قدرتش تشوفه. وبعد ما سابوها وقامت خدت نفسها، بيدخل من الباب نفس الست اللي شافتها بتهجم عليها في الغرفة. وبعدها قامت خدت علاج مضاد للاكتئاب والاوهام. وفارون وقتها كان بيعمل جلسة روحانية شاف فيها نفس الست وهياكل عظمها كتير في مكان ما قرب البحر، وتوقع ان ده المكان اللي بتختفي فيه الجثث. وتاني يوم شيملي بتطلب والدتها تيجي تقعد معاها لحد ما حالتها تستقر وتتحسن. وتاني يوم فارون بيجي وبيطلب من والدتها تصحيها، واستغل عدم وجودهم وعمل جلسة روحانية علشان يعرف اللي حصل بالظبط لفارديش يوم الحادثة. وبيقدر يشوفه وهو خارج وراها لحد التل، وصدمته لما عرف ان اللي وقع مش مراته. والجلسة بتنتهي بمجرد ما الشبح وقع من على التل، وبيكتفي فارون باللي شافه وبيمشي.
وشيملي قالت لمامتها هو راح فين. شكل واحد قليل الذوق، بيت ابوه هو يدخل ويمشي بمزاجه، لو جه تاني ما تدخلوش البيت. وبره فارون قال لصاحبه انا شفت فارديش بيجري وراها وشافها وهي بترمي نفسها من على التل، بس ما كانتش شيملي، كانت روح متهيئه في شكلها. وانا في حاجه شاغله بالي جدا، كل اللي ماتوا على التل رجاله وواحده ست بس من ضمنهم هي اللي انتحرت، وكانت اول حاله انتحار على التل، واسمها بولي، وهي اللي شفت صورتها في الكتاب. انا شاكك 100% ان روحها هي المسؤوله عن كل اللي بيحصل، بس ليه بتعمل كده؟ ده اللي عاوز اعرفه. عملت في الكتاب صحيح، لقيت له اي تفسير؟ لسه في الغاز بحاول احلها، بس على وشك خلاص ان اطلع منه باي معلومه. وخلال يومين بيكلمه بيقول له قدرت اترجم اهم الاجزاء. هو بيعود لبنت اسمها بولي، وشكك كان في محله، هي كانت اول بنت انتحرت من على التل، والقصه انها كانت بتحب واحد اسمه الكسندر، وعايشين مع بعض في البيت بتاع شيملي، وكانوا محددين مع جوازهم يوم كسوف القمر. ويومها هي قفشته بيخونها مع واحده، والواضح انها لعنت كل الرجاله، وكتبت انه هيدفع ثمن خيانته، ومفيش راجل هيتجرأ يقف في طريقها، وبعدها انتحرت من على التل. فارون قال له الروح دي خبيثه، وبسبب اللي عمله حبيبها هي عاوزه تنتقم من كل الجنس الذكوري، ومختاره براين يصور الوفيات علشان تثبت انها بتختار الرجاله بس، لكن ما كانش حد قادر يفسر ده. المهم شيمالي دلوقتي هتكون في خطر، هي بتمتد منها قوتها وعاوزه تستحوذ على جسدها وروحها تقعد في جسمها، عاوزك تروح تعرفها تسيب البيت. في الوقت ده كانت شيمالي قاعده قدام المرايه بتتكلم بشخصيه غير شخصيتها ومش عاوزه تفتح الباب. والراجل قال لفارون انا خبطت كتير ومحدش عاوز يفتح. قال له يمكن خرجت، وراح بعدها للكنيسه وقال لماركوس الكسندر وبولي كانوا بيجوا عندك الكنيسه هنا صح؟ اول ما بيسمع الاسم بيتخض، وقال له انا معرفش مين اللي بتتكلم عنهم. هو انت بتهرب من ايه؟ على فكره بولي كتبت عنك في مذكراتها، روحها قويه جدا ومش هتقدر عليها، لان في كيان شرير جدا بيساعدها، مش روحها بس اللي بتعمل كده لوحدها. انا عارف انك كنت بتحب بولي وما كنتش قادر تعترف لها بحبك، وانت مش عاوز تاذي روحها دلوقتي، بس لحد امتى؟ روحها طول ما هي موجوده ناس كتير هتموت. انا عارف ان الحل عندك. سابه ودخل الراجل الكبير، وبنعرف انه في قوه شيطانيه اختارت بولي يوم ما شافت حبيبها بيخونها، لانها وقتها كانت غضبانه، وزرعها في روحها الانتقام، وخلاها تكتب نوع من السحر في الكتاب، لان الكتاب ده هيكون الارتباط والعهد بينها وبين الشيطان. ودلوقتي الشيطان عاوز يهيئها في جسد بشري يوم كسوف القمر علشان يكتسب قوه اكبر، والمره دي مش هيموت رجاله بس، ده هيدمر قرى ومدن ومحدش هيكون قادر عليها. ودلوقتي لازم تنقذوا شيمالي باي طريقه ممكنه وتحرقوا الكتاب. بعدها بيروح ماركوس عند التل وبيأدي بعض الطقوس من كتاب خاص بالكنيسة، ومع بداية الكسوف بتبدأ شيمالي تشوف ويحصل لها حاجات غريبة. وفارون كان بره بيحاول يدخل البيت بأي طريقة، لكن القوى الشيطانية كل ما يقرب من الدخول بتمنعه، وبتتهيأ في شكل جوزها وكان عمال بينادي عليها، والمسكينة ما كانتش في وعيها، حبها لجوزها نساها انه ميت، ونزلت ورا الشيطان اللي متهيأ في شكله، قالت له انت سايبني ورايح فين؟ ارجوك ما تسيبنيش انا محتاجاك. ولما بيختفي من قدامها تماما بتحس بحد واقف وراها، وبدأت تصرخ بشكل هستيري أول ما شافت براين، بس كان شكله مرعب، وبيكون قادر بشكل ما يهرب من السجن، والشيطان مستحوذ عليه علشان يمنع فارون وأي حد ينقذها. ووالدتها لما سمعت الأصوات وخرجت مسكها وخنقها لحد ما موتها. ووقتها الشيطان وروح بولي كانوا بدأوا الاستحواذ على شيمالي، وأول شيء عملته بعد ما الروح سكنتها شالت براين ورمته من الشباك ونزل على حديدة ومات فورا. وفارون وماركوس قدروا ساعتها يدخلوا البيت، بدأوا يدوروا عليها، وهي روح بولي زرعت في عقلها كل ذكرياتها وحياتها القديمة، بس بمجرد ما شافتهم قلبت كل حاجة في الغرفة. وماركوس ما كانش قادر عليها، بتكسر حرفيا كل حاجة، ولعت الصليب في ايده وقالت له مهما عملت مش هخرج من جسمها، وشالته كتفته في الحيطة وسلطت عليه كمية كبيرة من الحشرات كانوا بياكلوا في جسمه وبينهشوه. وهو عمال يقول لفارون قوتها في الكتاب، خد المياه المقدسة دي ارميها على الكتاب وكل شيء هينتهي. ولكن الروح ما سمحتش لفارون، ومسكته بكل قوتها رميته على الارض وبدأت تموته بالبطيء. لكن هو بحركة ذكية طلع الكتاب اللي كان معاه من الأساس، وكان عمال يخبط في الترابيزة لحد ما المياه المقدسة وقعت عليه، وبدأ فورا الكتاب يتحرق، والروح كانت بتتعذب مع كل صفحة بتتحرق لحد ما قوة هائلة خرجت منها واتدمرت بشكل كامل في السماء. وبكده يكون فارون أنقذها وقدر ينقذ كل أهل القرية، وبيتجه بعدها للبحث عن قضية خارقة تانية يشتغل عليها. وأتمنى الملخص يكون عجبكم، وبس كده، السلام عليكم.